على الوضع حبايبي. اليوم جايب لكم معلومات دقيقة شلون طلع ال hard disk اثناء الفرمتة. شوفوا الفيديو للاخير. شوفوا هنا شباب، اثناء الفرمتة ما جاي القى ال hard disk device، فطريقة شلون راح نطفي الحاسبة مرة ثانية، نروح على ال BIOS مال الحاسبة. طبعا اي جهاز او اكو اجهزة تدوس مرات ال F12، مرات تدوس ال enter. هنا عندي باللابتوب هذا اعطي ال enter اعطي يوديني على ال BIOS. تروحون على ال configuration، على VMD، اي VMD تلقوه، دوسوا enter، سووا disable، وراح تشتغل عندكم الطريقة. طفوا الحاسبة هسه مرة ثانية، وهنا نطب على الفرمة الطبيعية مالتنا. تروح على ال custom، تلقون هنا البارتيشنات كلها. ان شاء الله استفادتوا من الفيديو، وان شاء الله بفيديو جاي راح اعلمكم طريقة الفرمتة. اشوفكم بخير، مع السلامة.